صوت المعزة. صوت الخروف. ده مش خروف كده، ده كده معزة برضه. ده خروف وسخ. صوت قول له خلاص. يلا. صوت الأسد. ده مش أسد، ده صوت الأسد. صوت الأسد. ده كده تعدينا. خش على محمود اهو، ده عندك كابتن محمود. صوت القطة. شوف الناس اللي بتفهم. وزير التربيه والتعليم المدارس النيه. انت عرفت ان السنه دي مخلين كثافه الفصول. صوت الفرخه. مدرسين كتكوت. اقول لك احنا كتكوت يا ابني. صوت العز. يلا يا باشا. يلا يا باشا. اساس الميه. كابتن محمود مسك العصايه من اللعيبه بالعصايه. رحت عملت ماشي. عملت صوت ايه؟ سيدة والله كلامي ولا عملت صوت الكلب؟ وانت كابتن محمود قاعد اهيت. كابتن محمود اهوت. عملت صوت ايه؟ عملت صوت ايه؟ خش من صوت محتاج ينزل. بس انت محتاج ينزل. بص يا جدعان، الواد دوت جنن يا كابتن محمود زيدان. الواد ده اهو، الواد ده جنن يا كابتن محمود زيدان اهو. جنن يا كابتن محمود زيدان. نعمل فيه ايه يا جدعان؟ نعمل فيه ايه؟ اهو بس يا كابتن محمود. بصور يا كابتن محمود. بصور يا كابتن محمود. بصور يا كابتن محمود. خلاص يا كابتن محمود بقى. مش عصايه. بس يا ولع. خلاص بقى عشان عيب يا كابتن محمود بقى. بص الكاميرا هنا. بص هنا اهو بقى. الكاميرا اهو. بص هنا اهو. خلاص بص اهو. بص يا جدعان اهو. صوت الخروف بيمعمع. ماما يلا. ماما يلا. ماما مش عاوز افوت. مش عايز اقول ماما يلا. احلى مسا عليكم مع الخروف الصغير. ماشي. يلا.